اطفال، مليانة الدور، الدور مليانة كليه بني ادمين. هذول مش بشر اللي قصفوهم، هذول مش من كوكبنا، مش من كوكب، والله ما هم من كوكبنا اللي قصفوهم. هنا طلعنا بيجي 15 شهيد، وهنا بيجي كمان 30 شهيد، وهنا تحت الانقاذ بيجي 30 شهيد، مجزرة كاملة، وهناك بيجي 30 شهيد، وبيجي 150 جريح. كيف طريقك انت كانت؟ كيف الرحلة؟ حكي لي ايش شفت في الطريق؟ ايش شفت؟ صعبة. ايش شفت؟ شهداء وبني ادمين ويهود، تعذبنا. هذه بنت طفله صغيرة تمشي في الشارع، والله ظلم وحرام علينا.